لك والله العظيم عيب عليكم، والله العظيم عيب عليكم. لكم ما بقى واحد بالمنطقة ما غلبكم، السعودية غلبتكم، ايران غلبتكم، قطر غلبتكم، الامارات، هاي سوريا صارت فريقين واثنينهم يغلبون بيكم. لبنان الفيزا مالتهم بالمطار وغلبوكم. لحظة كابتن، ما يصير هيك وين؟ تركيبة الفريق غير منسجمة، واحنا مكون رئيسي بالفريق ومسوي لنا تهميش واقصاء. زين، يعني احنا مكون رئيسي وبس ثلاث لواعيب من عندنا حاطين بالفريق، تك يسرى ومدافع ووسط. اوج ما اريد اوكل داخله جوني باش شكور كاكا، اني ما يفهم عليكم، اني يريد مترجم يجي يترجم انتو شحجون. بعدين كاكا اني اللغة مالي لازم يصير لغة رئيسية بالمنتخب، انا اهم شيء عندي لغة خط احمر. وانت جورجيس ما ضايج من شيء؟ ما عندك اعتراض؟ والله كابتن الحمد لله اعطيتونا دريس وكانتور ومركز واحد بالفريق بآلهة بريشة بابي. جورجيس يعني صحيح انت انفرضت عليه بالمحاصصه ولازم انطيك مركز، بس ما عندك واحد ثاني بالعائلة، انت مهاجم راس حربه، يعني كله، يعني هيد، يعني مرتدة. اي والله كابتن اكو اخويا انا عندي زهير. اي تجيبه؟ بس هو اصلا مني. لا حول ولا قوة الا بالله. لك شوف سألهم كلهم وما سألني، لك انا ما حد يسمع رأيي، انا ما حد يحترمني، انا ما حد يشوفني، لك شنو انا بيت زهيري؟ لك شنو انا ما تفهموني؟ مسجل مال كاسيت، لعبة على الثالث والرابع، خرب حظ النايم بالتسلل 24 ساعة. ايش بيك تفهمني؟ تسألني على معاناتي بالفريق. دا اسالك فضها. هذا يثير انا ولا اقول له رجع لي، يقول لي نجتمع ونقرر. كاكا اوس اقول له اطلع من ال offside، يقول لي انا واقف بال 17% مالتي. انت اقول لك ناولني، تقول لي انا 7 ب7، تعطيني 7 باصات اعطيك 7 باصات. لك شنو انا والله خالقني يوسف سيف ولا العيشة. والله هذا الموجود. بعدين استاذ من اقول لك انسحب خلينا نسوي مصيده مال تسلل، ليش ما تنسحب؟ ايه ذبوها براسي لين انا مهمش، يقولون انسحب ويتسللون من يمي، ها؟ وبعدين يقولون الثغرة من يمك وانت حواضن، ها؟ وتفضحوني بالاعلام. وبعدين انت ليش دا تحكي؟ ادور عليك باخر ربع ساعة بالشوط الاول ما لقيتك. ايه انسحبنا وعلقنا مشاركتنا باللعبة، اني والتركيز والوسط، وما نرجع للساحه الا تحققون كل مطالبنا. شنو مطالبكم؟ تطلعون اهلنا المحبوسين على المصطبه وتنزلوهم للساحه. كاكا ذولا حرامية صار 5 اشهر ما ينطوني باص. انت اخر واحد تحكي، انت مو جاي تصدر باصات بكيفك؟ كاكا انا كل شيء ما يحكي وياك الا يزيد مساحتي بالملعب ويصير اللغة مالتي لغة رئيسية بالمنتخب. انا قلت لك شغلتين ما تفهم بيهم، علم ولغة. زين كابتن انا العيد مالتنا جاي. اي تاخذ ريخه. كابتن من اسجل جول يصير احتفظ بيه؟ جورجيس هسه تشوف الست ياردات بعينك بعدين سجل هدف. زين اذا قولت يصير احتفظ؟ ايش تحتفل انت؟ ايش تحتفل؟ احترم الطوائف اللي وياك انت بالمنتخب، يلا تحتفل. يا اخي احترم مناسباتنا الدينية، بعدين اصلا عيدك مو عطله انت. لكم بابا كافي، لك كافي خاطر الله، لك احنا فريق منتهي، فريق تعبان، فريق مخلص، يحتاج اصلاحات بقد سليمة، منو مثلي منو بيكم ضحى للفريق بقدي، وتآمرتوا علي، لك كنتوا غدرتوني اكثر من ما غدروا زيد الحبيب، لك كنتوا دقيتوا بي الدونيه اكثر من ما دقوها بسيف عامر، لك كنتوا خنتوني اكثر من ما خانوا هيثم يوسف، لا الله خالقني عبد الله بالخير ولا هالعيشه هاي. يا شباب الظاهر احنا ما راح نحل المشكلة. احنا صارنا نلعب سويا 13 سنة وما دبرناها، دائما الحل يجي من غيرنا. هذا مزين الولد اجى راح يحل لنا المشكلة. تفضل. رندگوري عزيزي يا جمال، شما خيلي قشن، خيلي مستهتري، خيلي خوب نابود، تبديلات مركزي. ليش هذا الطقطق كله؟ من الاول اقول بدلوا مراكز. تعال هسه راح يجي صاحبك الثاني بس. بم بم نامون ادا. آه يا ريم وادي ثقيل، تبديل مراكز خفيف. يا ريم وادي ثقيل، تبديل مراكز خفيف. هاي وصلتكم؟ من زمان. هلا والله، ضيعكم، قهركم، ونستكم، فرحتكم، اكلكم، تشريبكم، منسفكم، كله على حسابي، وانا مو تلاف، انا مو تلاف، انا دنيا من التلف وكيت عليه. هلا بالاخو. تفضل يا الاخو، تفضل، انت التقيت بك، تفضل يا الاخو، انت الافو. اعتقد التبديلات صارت واضحه، الخطه صارت واضحه، بس الموضوع لازم نشوف موافقه المدرب. سياده المدرب.